عارف ايه اكتر حاجة بتعطل حياتك؟ ان حياتك كلها مفتوحة قدام الناس. كل ما تكون متاح اكتر كل ما الناس تلاقي طريقة تجرك لتحت. لكن في حاجة اقوى بكتير، انك تختفي، تشتغل على نفسك في السر، ترجع بعدها نسخة من نفسك محدش يعرفها. خليني اعرفك ازاي في 3 مراحل. لو غلطت في واحدة فيهم، خصوصا الاخيرة، هتندم. المرحلة الاولى، تختفي ازاي صح. كلامك بيخونك اكتر مما تتخيل. من النهاردة مفيش حد يعرف خططك، مفيش حد يعرف بتعمل ايه، مفيش حد يعرف انت فين او رايح فين. عيلة، صحاب، زمايل، اسكت. مش عشان تتكبر لكن عشان تحمي نفسك. كل مرة بتحكي خطتك جزء من طاقتك بيضيع، وإحساس الإنجاز الوهمي يخليك تكسل تكمل. خليك لغز، الغموض قوة. المرحلة التانية، اقتل وهم إنك محور الكون. اسمع دي كويس، الناس مش مركزة معاك قد ما انت فاكر. انت اللي عامل في دماغك انهم بيراقبوك وبيحكموا عليك وبيستنوك تغلط. الحقيقة كل واحد مشغول بنفسه، فليه تفضل عايش على رأيهم؟ من النهاردة الشخص الوحيد اللي رؤيته أو رأيه يهمك. اسأل نفسك كل يوم، النسخة اللي أنا نفسي أبقاها هتبقى سعيدة باللي أنا بعمله دلوقتي؟ ولو الإجابة لأ، غير اللي أنت بتعمله. المرحلة التالتة، خبي خطتك وخبي تقدمك. ما تقولش ناوي تعمل ايه وما توريش انت وصلت لفين. بتتمرن، خلي جسمك يفاجئهم بعد شهور. بتبني بيزنس، خلي النتيجة هي اللي تتكلم. تتعلم مهارة، خلي مستواك هو اللي يصدمهم. كل مرة بتعرض تقدمك بدري تعرض للحسد، للنقد وللطاقة السلبية. التحول الحقيقي بيحصل في الضلمة، في الخفاء، محدش يعرف عنه. بعد 6 شهور من النهاردة، يا إما هتبص في المراية هتشوف شخص انت فخور بيه، يا إما هتبص وتفتكر انك كنت عارف تعمل ايه بس ما عملتش كده. أسوأ حاجة مش إنك تفضل في مكانك، أسوأ حاجة إنك عارف الصح ما تتحركش. فالسؤال بقى، هتختفي وتبني نفسك ولا هتفضل متاح للكل ومتعطل طول عمرك؟ القرار في إيدك. ولو عجبك الفيديو ده ما تنساش اللايك والاشتراك عشان بتعب في الفيديوهات دي فشخ.